Hi سيسي، hi ريناس. اليوم شوفوا شو هاي جينا على قسم شوزات العيد، رح جينا على قسم الشوزات. شو لقيت؟ ريناس وعم بتابع الشوزات، بدها تجيب shoes جديد للعيد. يا فلازان. ما في على قدي، ما في. في هاد حلو ماما إلسا. هذا قدي؟ ما بعرف، هاد 29، انت بدك 27. 27 حلو. سيسي شو لقيتي انت؟ سيسي هدول، يا شو؟ انا بدي إلسا. إلسا، let it go, let it go. شو رح نقي لك سيسي انت؟ سيسي انت اجيب لك ميكي ماوس. هلا الاسعار ما كتير يعني غالية بالنسبة كل شيء صاير بالنار هون. هاي حلوة. Okay ماما، اول شي رح نشتري شوزات العيد، بعدين رح نشتري لبس للعيد. هلا هون يمكن قياسهم ماما هدول كبير على رجلك 33، انت بدك تطمي على هداك القسم كمان هون قياسه كبير، بدك 33. هون هون كفوفات، عفوا جرابات، قبعات، دول ما من أضوية هيك بس. هون اي ارجيني اياها. 27. بس موديلها ما حلو ماما. انا بحب ال rainbow. شوفي شو ريناس نقت من هون. Rainbow. Rainbow. ايسي اشلحي شوزك وقيسي، ارجيني كيف رح يطلع. انت تعالي سيسي نقيت لك هاد، شوفي ما احلى، بس ما هاد اللون اكيد، بس موديله حلو. ولا butterfly، butterfly سيسو. شو هو ماما؟ بضوي. كمان بضوي؟ ايه مثل شوزك اللي لبستيه هلا انت كان يضوي؟ لا. كان يضوي ماما اول ما اشترى لك اياه بابا. شلون لا؟ ها. هذا كبير على رجلك ماما، شو عم بتجيبي انت؟ بس حلو سيسي نقيت موديل، رح انقي لك على هذا على قياس رجلك. انت بدك مثل هذا تبع إلسا؟ ايه. إلسا بدك إلسا على قياس سيسي، ما في يمكن 28. ماما ريناس من وين جابت rainbow؟ يمكن من هون. شوفي ماما ريناس هدول احلى والله، شوفي ما احلاهم هدول. سيسي طلع ميكي ماوس و unicorn، وفي كمان هدول بقلبهم فرو. مش علي. رجيني حلو ما بس بشبه شوزك اللي هلا لابستيها، بس على جديد. يعني ما فرق ابدا عنه، بس على جديد. انا بدي كمان. استني بس لحظة. Rainbow. تمام، ولابستيه كمان حلو ماما. شوفي في هاد احلى، شوفي.